شو الشعب رواق، اشتقنا لكم يا شباب. كعادتنا فيديو نار، بتمنى من كل ضغط زر ال like، share and subscribe. هاشتاج حتى توصيل كارلوس ل 50,000 مشترك او ل 10,000 مشترك. يلا نبلش بالفيديو، let's go. اخواتي الكرام، حساسية، ايباد، تليفون، جيروسكوب، لا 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 لا، حساسية ايباد، جيروسكوب، اقوى aim في تاريخ PUBG Mobile. aim خرافي، aim مش طبيعي، عن جد مش طبيعي. يعني اتحدى هيك aim، اتحدى لاعب يلعب PUBG Mobile بهيك aim. شباب، مثل ما تعودنا نحن كنا ماشيين بخط انه بدنا نجيب مشاهدات، بدنا نجيب، فكل ما عم ننزل شيء ما بعرف يعني ما عم تحبوه، ما عم يطلع، ما عم يطلع اليوتيوب. يمكن لانه انه نحن ببجي وعم نقلب، فما بعرف. فالمهم هلا شباب، بتمنى دعمكم للقناة. القناة هلا ان شاء الله ان شاء الله فايتة بخطوة جديدة من هلا لشهر حاليا، بس تنجح هالخطوة يعني نحن رح نصير، يعني رح تصير قناة، رح يصير اسمها قناة، رح يصير اسمها قناة. عرفتوا كيف؟ فشباب اتمنى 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 اي حدا حابب يدعمنا يقوينا، بس مش طالب منكم شيء، بس like. وبتعرفوا انتو اللعب بيعقد، كل شي نار، بس انتو خليكم معنا للاخر واحضروا الفيديوهات للاخر وشوفوا. هلا مثلا like من ايام، شوف لي like like هذا واحد قدامك مثلا لو مو عم فوق شو لو بيلحق، ليش بدي يلحق يلحق يضطر لك دمك كله يعني، مستحيل يعني، شيء خرافي عليه. ايه نعم، فاذا انت يعني مثل ما اتفقنا يا شباب، حساسية خرافية، حساسية رائعة. هلا لايك، هلا انا عن جد يعني واحد يحكي الصراحة ما عندي شي حكاية، هي الحساسية بتحكي يعني كويكات قصص رعب. انت بس انه تعمل بالكويكات ما راح تصيب الخصم. شفت نفس الضربة عم تطلع حتى هون، شفت كيف؟ هاي بصير يقعد يتفنن لك وألف قصة كله حكي يعني. مقبول الحساسية، وإذا حدا حابب يحط الحساسية عنده يعلق بالتعليقات حتى بعث لكم الكود، وشكرا لكم. واقف. ماشي ماشي. واقف واقف. الخيام شو بدي اوقفك بحضنهم؟ ايه ايه شباب مثل النار. عندي كلياتهم عندي. كانوا هون. من وين عندي كلهم. لحال؟ يلا عندي خلعهم ثلاثة طلعوا لي وقار. روح احكي روح روح، شو اللي رح تخسر ال recall، روح. ما بلعب كمان بس. طلعوا له نيكو يا زلمة. واحد يجيكم. يا واد يا انت يا محلات. واحد عم يريف حاله. علي علي. ما عادش تلحق، خلص ما عادش تلحق، ما عادش تلحق، ارجع ما عادش تلحق. بلا بلكي لحق. يلا GG حبيبي. Awesome. تشرفت فيكم يا شباب. حبيبي. حبيبي على راسي. لا تواخذنا حبيبي. لا عادي يا عمري عادي فداك. في sniper هون يا شباب، في M20.